ولا حسني إذا صاير شي على المصاري يا ويلك. لك أنت كيف بتعطي المصاري لحسني؟ معلم توقع وين حاططهم. وشو بيعرفني وين حاططهم؟ إذا أنت ما قدرت تتوقع بسلموا إياهم؟ لو عاقل كان الكل عرف. حسني مين بفكر مثله؟ شكرا لأنك وثقت فيني بهالشكل، بس حمل المسؤولية أصعب من الموت. للصبح وأنا عم راقبهم. إن شاء الله ما يكون مات. لا معلم، مو قال إنه ما نام؟ ولا حسني؟ ايه حسني قوم. إذا مات راحت المصاري. ليش هالفال معلم؟ ليش يموت؟ لساته شاب. حسني شو اللي شايفه؟ كل الثوريين مجتمعين. لك ليش هالمجنون على الأرض؟ تعال انت بتفهم عليه مورو، غمي وما عاد صحي. إذا عندك عصاية مبرومة انكشوا بفيق، هيك بنعمل بالضيعة. انكشوا أنا معلم؟ روح جرب. معلم نكشناه خيرات الله وما كان يفيق. استنوا رح انكشوا أنا وشوفوا كيف بده يفيق. معلم فيني أحكي معك؟ ايه ما تباش، أنا ماني نسيان إنك بعتني. أنا ما بيهمني مورو. رح فرجيك بهمك ولا لا. ولا يا مجنون النحس. قوم. ولا ما حاجة نمت 2000 سنة؟ اكسر القيود في سبيل شعبك. يلا صحيت ولا مجنون؟